انا مشيت حتى خرجت في ال barrage مليح او مشيت جيت وحدي. يظهر لي باللي عمره ما كان ال barrage لحق لهذا المستوى، مستوى ضعيف ضعيف جدا. هاد الظاهرة ما شفناهاش depuis يعني تقريبا 2006 اللي d'habitude يحصل هذا بيجي الماء يلحق حتى لهنايا ال niveau. Donc دركا بانوا كلش كاع، même les roches هذوك تاع زمان اللي كانوا depuis من نهار بناو في الثمانينات، من نهار تبنى ال barrage، دركا عادوا يبانوا. و j'espère ان شاء الله بربي تطيح الرحمة وتصب الشتاء ويعاود يتعمر كما كان. راه فراغ هذا كاع من نقص تاع المياه، ما كاش. ربي يستر وخلاص من العطش. من اللي فات 2013 هو ينقص. في افريل 2013 كان جبال فوق trop-plein، mais من ذلك هو ينقص، ما كاش النقصان كيما تاع السنة. عمرها ما صارت هذه الكارثة هذه.